Bonjour les filles, donc غندير لكم واحد لا فيديو بريزونطاسيون ديال الثيرموميكس بالنسبه للبنات اللي بغاو ياخذوا هاد الوقيته اللي كاين هذا الكونفينمون ديال الكورونا فيروس. دونك لا ماشين هي هادي كتجي معاها لو بول ديالها، هذا اللي كنطيبوا فيه وكنفوروا فيه الغطاء، فيه هذه الطبقه الفوقانيه شبكه، وفيه لو بول الغارق. دونك هنا مثلا نقدروا نطيبوا في دو زيتاج، هنايا نديروا خضره ولا نديروا شنو ما بغينا، ومن الفوق كنحطوا ثاني طبقه ديال اللحم ولا ديال اي شيء وكنسدوا. اوكي، بغينا نطيبوا ديريكتومون في البول بلا ما نستعملوا هذه. مثلا انا ملي كنبغي ندير الدجاج نقدر ندير هنايا جوج دجاجات، كتهز ليا حتى جوج دجاجات، ما نحتاجش ندير الاخرى لانه ما كيكونوا شويه منفوخين. كندير ديريكتومون هنا ونسدها. نقدر ندير تحت منهم خضيره ولا شنو ما بغيت. سينا نقدر نعمر هذه، وعندنا هنايا الداخل ديال لو بول هذه الغطايه كاينه الشبيكه. هاد الشبكه نقدروا حتى هي نديروا فيها شنو ما بغينا، سواء خضره ولا روز ولا اي شيء. وكاين لو بول ديالنا هو هذا، فيه هذا الراس اللي كيعجن واللي كيطحن، هو اللي كيدير كلشي. لو بول من ستانليس ستيل بيان سور. عندنا الباتر فلاي كيجي كيتخشى هنا. باترفلاي هذا كنستعملوه الا بغينا نخلطو بحال لي كريم نطربو شي حاجه، كاينين بزاف ديال لي غوسيت اللي كيتستعمل بهم. هاد الباترفلاي انا بعدا نشرح لكم لي بويسونس ديال لا ماشين. باترفلاي اهم حاجه فيه انك ملي ديرو في لا ماشين ضروري تخشى مزيان بحال هكا، ومنين تخدمو ما تفوتش في لا بويسونس 5 هنايا، لانه عندنا لا بويسونس ديال الثيرموميكس كتمشي حتى ل 10. في الباترفلاي خصنا نديرو ماكسيموم 5. جينيرالمون كيتستعمل 3 4 حتى ل 5. من بعد نعاود نشرح لكم هذه النقطه. دونك هي الخطايه ديالنا، الخطايه فيها حيت هنايا عندنا محلوله باش الا بغينا نستعملو الشبكه كتطلع لينا لا فابور من لهنا. ما كناش نستعملو الشبكه، كنسدوها بهذا لو غوبلي ديالها كيتخشى بحال هكا، كيخلي واحد شويه ملي كيخرج الهواء. هذا حتى هو نفس الشيء كيمكننا نعبروا به. هنايا عندنا 50 مليلتر حتى 100 مليلتر. مثلا بغيتي تعبر الزيت اي حاجه ليكيد كتعبرها فيه ديريكتومون على حسب الميزان ديال هنايا. اوكي، دونك قلنا كيجي لو بول خطايتو، كيجي الباترفلاي، كتجي الشبيكه، كيجي الفاغوما بدو زيتاج، وعندنا سباتولا ديال لا ماشين. دونك ضروري اننا ديما نستعملو غير هاد السباتول. ممكن نستعملو سباتول ديال البلاستيك، المهم اهم شيء انك ما تستعملش فرشيطه ولا شي حاجه ديال الحديد. هي اللي كتستعمل في كل شيء باش تحرك باش تهز. حاجه اخرى هانتوما كتشوفوا فيها هذه اللي كتبان هنايا بحال واحد السنينه. هاد السنينه ملي كتكون عندنا الشبكه ما كتكون سخونه كتجي هنا كتخشيها فيها، كتهز بها الشبكه ديالك، لانه هنا كتكون سخونه ما عندكش اللي غدير تهزها. فكتدير هنايا هاد التقيبه اللي فيها كيتخشى هذا هنا وكتهز فاسيلمون. هانتوما هيا هكا، انا جيت خشيتها، انا هزيت الشبكه. اوكي، حاجه اخرى بالنسبه للسباتول، عندنا دي غوسيت كيعطيوك انك ملي كتكون اللي نتايا كتخدم فيه شي حاجه في لا ماشين كيخصك تعاونها كتحرك معاها. كتخشى لا سباتول هنايا وكتحرك بها. هاد لا سباتول فيها هذه ديال السيكوريتي، ملي كتخشى باش كتبلوكيها باش انها عمر لا سباتول ما غادي توصل لك للموس اللي كيقطع، فهي كتبقى بعيده عليه. داكوغ، دونك هي اللي كنحركوا بها. كاينين بزاف ديال لي غوسيت كيقول لك خدم وحرك السباتول. وقتاش كتكون هذه؟ جينيرالمون كتكون ملي كيكونوا لي غوسيت اللي فيهم اون بات ثقيله بحال لا بات بريزي، بات سابلي، يعني اون بات اللي ما فيهاش الماء، كيكون اغلبيه كيعجن الطحين. فهو بعض المرات هاد الموس هو بويسون بزاف، مرات القوه اللي كيكون كيضرب داكشي كيتضرب كيمشي للجناب وكيبقى الموس خاوي كيدور في الهواء. دونك حنا ملي كنكونوا كنحركوا معاه في بلا سباتول كنعاونوا ان داكشي اللي هو كيطحنوا حنا كنعاودوا نحركوه كيعاود يرجع للوسط باش كيتطحن مزيان. اذا سمعتي الموتور ديالك تيدور في الخوا ملي يكون كيطحن كتحبس لا ماشين وكتعاود تحلها، كتجمع داكشي لداخل
وكتعاود تخدم. اوكي. اكسسوار اخر اللي عندنا كيجي هو هاد الشبكه، هادي جديده مع الترموميكس 6. هادي كيفاش كتصلح لا كويسون لونط. هنايا سادين يعني كتحط فوق من هذا. اوكي. ملي كنسدو لا ماشين، دابا هنا ما تسدش ليا، خصني يكون دايره بروغرام كيتسد. هانتوما شفتو هنايا هاد الجنيبات اللي كيتسدو عليها كتبلوكا باش ما كتكون اكيد انها ما غاديش تحرك ليك. فهادي كنستعملوها في لي زوبسيون اللي كيكون فيهم لا كويسون باوت تمبيراتور، يعني كتكون بحراره مرتفعه بزاف، كيعطينا كيكون البخار، فهو كيعاون باش انك ايفابورا داك البخار. الا سدينا بهادي يقدر يعني داك البخار يكون كثير بزاف لداخل، فهنا كتعاون انه ايفابورا اون ميم طون ما يخرجش من لو بول. هنايا كتستعمل في غوسيت ديال الكراميل، صوص كراميل، ديال بزاف ديال لي غوسيت اللي بحال اللي قلت لكم كتستعمل فيها لا طومبيراتور طالعه بزاف. حاجه اخرى كيجي الكتاب البيزيك بوك. هذا الكتاب فيه لي غوسيت البيزيك، يعني تقريبا بحال اللي كيقولوا من كل فن الضرب، فيه بزاف ديال اول شيء كيشرح لكم لي فونكسيوناليتي ديال الترموميكس، مقدمه. هنايا تا هو كيشرح تقريبا هادشي اللي قلت لكم، كلشي مكتوب هنا. اوكي. من بعد كيعطيكم لي غوسيت دو باز. هنايا باقي الشرح. بحال دابا هنا انا جيت نشان في لاباط صابلي، هذه هي لاباط ديالي المفضله، لانه كيخرجوا فيها لي صابلي زوينين، لي طارت كلشي. هنايا كيبدا داكشي الحلو. من بعد لي بات باش تخدم شنو ما بغيتي. من بعد لي سوب الشوربات، كيجيك داكشي المالح بحال دابا هادي لازانيا، حتى لازانيا ديالها ناجحه 100%. لي بلا بالروز الدجاج. من بعد كيجي ها الحوت. اوكي. دونك فيه بزاف ديال لي غوسيت. وفي اخر الكتاب واحد الحاجه اللي هي مهمه بزاف، كيعطيك داكشي ديال هاهما لي كيك هنايا. لحق هادشي كله لي غوسيت اللي كاينين هنا كاينين بداخل ديال لا ماشين. الكتاب زعما الا بغيتي تقرا وتشوف باش تفهم مزيان في الاول. دونك هنايا في الاخر كيجي كيعطيك المعلومات الاساسيه اللي هما بحال دابا الا بغيتي تطحن، بغيتي تقرد مثلا خيزو هذا لي شو، هنا التفاح، كاين هنايا البصله، الربيع، القزبور، كلشي كاع لي زانغريديون، سواء ليغوم ولا خضر ولا هيربس ولا هذاك التوابل بحال كنقولوا، كلشي هنايا كيعطيك كل حاجه على حساب الكونتيتي ديالك، شحال خصك دير لهذا الوقت وشحال ديال الكيسونس باش تطحن لك. مثلا بغيتي القهوه، عندك حبوب القهوه بغيتي تردهم غبره، حبوب الروز بغيتي دير طحين الروز، بغيتي تطحن البصله، القزبور، معدنوس، كلشي اي حاجه. اوكي. دونك هادشي هو الباز ديال لا ماشين. دابا غنشرح لكم لي فونكسيوناليتي ديالها. عندنا هنايا ملي كنخدموا لا ماشين ديالنا، اول شيء بالنسبه للملات اللي عاد ياخذوها جديده، في الاول كيعطيك تدخل الايميل ديالك وتدخل البلاد اللي نتايا فيها واللغه اللي بغيتي، لانه المهم كاين فيه بزاف ديال اللغات العربيه مازال ما دخلتش فيه. مثلا انا حطاه بالفرنسي، ممكن نتوما تحطوه بالانجلي، كل واحد يدير اللغه اللي بغا. دونك ملي كتدخلوا كتبدا كدير الكونفيغوراسيون، كتحط بحال اللي قلت لكم الايميل ديالكم وكلشي، ديك الساعه هو كيديكلونشا اوتوماتيكمون، كتخرج لك لاباج الاولى. هذه بحال ويب سايت ديال ترموميكس سميتو كوكيدو. هذا هو اللي فيه كاع لي غوسيت ديال ترموميكس، تقريبا اكثر من 5000 غوسيت في كاع، يعني اي حاجه بغيتيها. انا باش نشرح لكم مثلا انا حاطه هنايا بالفرنسي لي غوسيت اللي عندي، يقدر ما يكونوش بالنسبه اللي غادي يديروا بالانجلي، لانه هو كيكون على حساب البلاد. مثلا انا دايره ديال فرنسا، فهما كيكونوا دي زيكيب كيديروا لي غوسيت وكيتيستوم، كيكونوا دي غوسيت اللي هما كومون، مي كاينين دي غوسيت اللي على حساب كل بلاد كيكونوا عندهم لي شيف ديالهم سبيسيال وكيتيستيو لي غوسيت وكيدخلوهم في هذا. وبالنسبه للبيزيك بوك حتى هو راه كاين كلشي لي غوسيت اللي كاينين هنايا داخلين في لا ماشين الداخل. دونك ملي كتكونيكتا كيخرج لك بحال قريب هكا واضح احسن. دونك انا نعاود نشرح لكم الاول. هنايا قلنا كتجي لا باج داكوي. اوكي. بحال اللي قلت لكم كتدخلوا، كتكونوا دخلتوا الايميل ديالكم، كتكونوا اختاريتوا اللغه وكلشي.
كيجي كيعطيك هاد الصفحه اللي هي لو ويب سايت الرئيسي ديال تيرموميكس سميتو كوكيدو. فيه اكثر من 5000 غوسيت، وديما كيكون الجديد، يعني هو اكتيف انتراكتيف، يعني ديما كيدخلوا لي غوسيت جداد كل مره على حسب لا سيزون. مرات كيكون بحال دابا مناسبات كيديروا لي غوسيت جداد ديالهم، ديما كاين فيه الجديد. اوكي، نتوما ملي كتاخدو تيرموميكس كيعطيوكم هذا لو سيت كيكون تسجل فيه بالفلوس، مع لا ماشين كيجيكم 6 شهور الاولى فري، من بعد كل واحد كيجدد. هذا ما كيكونش غالي، يعني كنظن شي 30 اورو العام ولا شي حاجه فحال هكا. باغ كونطخ اللي ما بغاش يجدد صافي، راه كيكونوا لي غوسيت اللي دخلوا عندهم الاول كيبقاو ليه داك التجداد غير باش يبقى يطلع ليك الجديد شنو كاين كل مره. دونك هنا كيجي كيعطيك، يا اما تقدر دير ريشيرش تقلب على شنو بغيتي طيب الا انت ديجا عندك فكره شنو بغيتي دير، سينو بغيتي تشوف كيجي هنا اول حاجه كيخرج لك لي نوفيل غوسيت، هادو كل نهار كيكون شي حاجه جديده كيعطيك شنو كاين جديد. مثلا هنا دي دوسي على ميزون افيك تيرموميكس، لانه دابا عارفين الناس كلشي جالس في الدار، خرجوا هاد الدوسي جديد، ديما كيكونوا دي دوسي جداد. هنا مثلا عندي هادو كلهم دي دوسي، يعني كتدخل كتلقى فيه بزاف لي غوسيت، دوسي ديال بان، دوسي صوص، دوسي بحال قلت لكم باك، دابا لا سيزون ديال باك داروا هذا. دونك هنايا هادو تاهما دي دوسيي او فيل دي موا، هذا كيكون كل شهر كيخرج دوسي سميتو او فيل دي موا. هنايا دايرين افريل، كل شهر كيخرج الدوسي ديالو على حسب لا سيزون. سينو كيجي هنا كيعطيك لي بلو كويزيني، يعني داكشي اللي كيستعمل اللي كيديروا الناس بزاف، ما حنا المهم حنا بالنسبه لنا غيكون شويه مختلف، لانه هذا تابع بحال دابا لفرنسا بريباراسيون ديسك كويسون. بون سينو كتجي كتهبط نيشان لتحت ياك، وكيعطيك كلشي بغيتي، يا اما توت لي غوسيت، يا اما بغيتي انطري سوب بات، بغيتي فياند بواسون، كلشي كتختار طارت كيش بيتزا باتيسري بان، كتمشي الحاجه اللي بغيتي ليها نتايا. مثلا بتي ديجوني كيعطيوكم افكار، نجيو مثلا انا نقولوا بحال دابا انا اليوم بغيت ندير بوغي، غادي نمشي للغوشيرش غنكتب انا راسي، غنكتب بو غي. اوكي ندير غوشيرش، هما خرجوا ليا كلشي. كاين ديال باتات دوس، كورجيت، انا غنمشي ديال بوم دو تيغ. مرات كيخرجوا لك نفس بحال دابا ديال بوم دو تيغ كيخرجوا لك بزاف. اوكي نشوف واش كاينين هنايا بزاف. انا كنوري لكم في حاجه اخرى في كاسترد مثلا ولا كيخرج لكم بزاف. شنو كندير؟ كنمشي اللي منقطه احسن شي. هنا كتشوفوا عندنا النقاط بحال دابا هذه منقطه من احسن النقاط 4.8 لانه اكثر نقطه هي 5. هذه ما منقطاش، المهم 3.7 مزيانه بالنسبه لهذه، هي منقطه 5. هذه ديال باتات دوس. انا بغيت ديال البطاطا، دونك غادي يا اما غنسيليكسيونيها غنبداها دابا، سينو كاين هنايا هاد 3 النقيطات كديرها مثلا غنديرها انا او منو دوجوردوي، يعني اليوم بغيت نطيبها، ولا غنديرها في مي فافوري غتبقى ليا، يا اما غنديرها اجوتي على ليست دو كورس. شنو معناتها اجوتي على ليست دو كورس؟ مثلا حنا ماشي اليوم غادي طيبي، غادي ديريها نتيا، هيا داروها لي راه تاجوتات، كتاجوتي كاع لي غوسيت اللي بغيتي ديري مثلا هاد السيمانه. بعدا نوريكم كيفاش من بعد كتمشيو لا ليست دو كورس كيخرجوا لكم كاع لي زانغريديون اللي كاينين في كل غوسيت، يعني انت باش تقداي تشري كاع لي زانغريديون اللي غادي تستعملي في ديك السيمانه. غندخل لا غوسيت ديالي هنا، يا اما ديري نيشان كومونسي ا كويزيني، اما كتهبطي بعدا كتقراي لا غوسيت كتشوفي شنو فيها. اول شيء كيعطيوك النيفو ديفيكولتي، واش سهله ولا صعيبه ولا يعني هذا. هنايا عاطينك فاسيل سهله. طون دو بريباراسيون شحال الوقت باش توجديها 10 دقائق. الوقت التوتال يعني كيكون داخل فيه الطياب وكلشي 50 دقيقه. و نومبر دو بار شحال كيخرج فيها هاد العبار هذا، يعني شحال يخرج لك من بورسيون. هنا عندنا لي زانغريديون كاملين، كيشرح لك هنا الا بغيتي تقراي قبل ما تبداي لا غوستيت، كيقول لك شنو غتحتاجي. طبعا ديما كتكوني غتحتاجي غير شي حاجه من هادشي ديال التيرموميكس. يعني هنا مثلا غنحتاجو الفوي اللي هو هذا باترفلاي بالانجليش، والغوبلي دوزور اللي هو الغطايه ديالنا هذا. اوكي كيجيو هنا عاوتاني هذه حتى هي زوينه بزاف، كيعطيوك لي زانفورماسيون نوتريسيونيل، يعني كيقولك شحال فيها من كالوري، البروتين، الجلوسيد، كلشي. وعاوتاني كيكون عندنا دي فاريانت في لي روسيت.
اوكي. دونك بحال دابا الا بغيتي تبدلي شي حاجه كيقول لك ولا كيعطوك شي حاجه تزيديها ولا تنقصيها. وطبعا كاع لي غوسيت اللي كيكونوا بحال دابا هنايا كاع لي زانغريديون عندي انا ممكن ندير نص المقادير، ممكن نزيد، غير هو الا زدت خصني نكون ديجا دربت على هاد لا غوسيت، بغيت نزيد كنكون عارفه راسي غنزيد حتى في الوقت ديال الطياب ولا على حساب. بحال دابا انا جيت هنايا كاينه شي حاجه كتبينا انا ما عنديش ما بغيتش نديرها صافي كندير ما كنديرهاش، يعني ماشي غيتبلوك على غوسيت الا ما درتش داكشي اللي كاتبين بالضبط. دونك كندير كومونسي ا كويزيني. اول شي كيعطيوك قال لك غدير لا بيغي كتخدم بهذا، غادي نجي ونخشيه. اوكي غنمشي للسويفون. شنو كيكتب لك؟ حطي كيلو ديال لي بوم دو تير مقطعه، وهذا هنايا هو كتحرك كيتبدل له الغرام. انا قديته ولا صفر. كنجي كنبدا نحط هذا لي زانغريديون ديالي. مثلا انا حطيت، نديرو غير مثال، انا نحط بطاطا، انا كنحط هو كيعبر ليا. ها هو دابا انا حطيت هذاك عطاني 84 غرام. مثلا بغيت نحط شي حاجه اخرى ولا بغيت هنايا ما نحتاجهاش لانه هو تيعبر لي كلشي، كديري هاد الطاق كيرجع لك العبار لزيرو. اوكي دونك غنحط بطاطا، نمشي ندير سويفون. قال لك حطي الملحه، ندير سويفون، نحط الحليب بحال اللي قلت لكم انا كنخويه هو كيعبر، يعني ما تحتاجش تبقى تعبر الحاجه وعاد ديريها. وهذا دابا قال لك انسيري لو كوفيرك اللي هو الغطايه. هادشي بحال قلت لكم راه يمكن لكم ديروه بلونغلي ماشي بالضروره ديروه بالفرنسي. سون لو غوبلي دوزور، يعني ما خصكش دير هذاك ما تسدوش، تخليها هكا. اوكي لانه هذه لا بيغي كتبغي داك البخار ديالها يخرج. غندير سويفون. منين انا غندير سويفون هو غادي يعطيني الوقت. هذه 30 دقيقه، هذه فيها 30 دقيقه 95 درجه. هو كيكون داكشي مقادو راسو وكيعطيك لا فيتيس اللي خصك دير. هنايا فيتيس واحد، وراه بحال اللي شفتوها هو راسم لكم الشرطه، يعني نتوما غير كتجيو وكديروا. اوكي صافي. وكيبدا منين كتسالي هو راه كيدير لكم تنتن هذا بحال هكا. انا كنوريك على هذه الا بغيت نحبس. دونك كندير سويفون منين تسالي. اخر شي كيعطيك تزيد الزبده، نوا د موسكاد، الكوزه. من بعد دابا كيقول لك انسيري، هذا خصك تسد لانه غادي يطحنها لينا. غندير سويفون. هادشي سويفون ها هو دار لينا 40 ثانيه غادي يطحنها. بحال اللي قلت لكم هنايا راه عاطي فيتيس 4، بحال اللي شرحت لكم ملي كيكون الباتر فلاي ما كنديروش فيتيس كبيره. صافي سالينا روتيري الفوي. قال لك صافي سيرفير شو. دونك هي لا بيغي ديالنا كتكون واجده. وهذا كيطبق على كاع لي غوسيت اللي كاينين، اي غوسيت كاينه هذه هي الطريقه اللي كتخدم بها. دونك دابا نرجعوا. مثلا انا بغيت ندير شي حاجه، يعني ما بغيتش نجبد لا غوسيت، بغيت ندير شي حاجه من راسي انا عارفاها. غادي نجي هنايا كندير الوقت ديالي، ولا بغيت ندير شي حاجه نقلاها من شي كتاب ولا شي في انترنت، كنجي هنا كندير الوقت. من بعد الا محتاجه الحراره غطيب شي حاجه اللي غطيب كنوريك على هنايا، كندير على حسب الحراره شحال بغيت. راه كتمشي هي 120، ومن بعد فوق من 120 كاين فاغوما. هذه هي اعلى درجه حراره فاغوما ملي كتكوني غتبخري. ملي تبغي ديري فاغوما ضروري يكون هنا عندك الليكيد، شي حاجه الماء كتير باش هو يغلى ويطلع لك الحراره لداكشي اللي كتكوني حاطه من الفوق. اوكي وكنجي لهنا وكندير لا بويسونس. الا كانت شي حاجه ما فيهاش الطياب ما غنديرش الحراره، غنمشي لا بويسونس. بغيت نطحن راه غنبدا نطحن. انا دابا سديت ما غاديش يخدم ليا لانه ما مغطيش. ها هو شتي شنو كاتب؟ couvercle du bol non détecté merci de vérifier. دونك عمرو ما غادي يخدم ليك والغطايه ما كايناش. هادو هما لي فونكسيوناليتي اللي كاينين. هادي بحال اللي شرحت لكم في الاول الصفحه الاولى ديال لي غوسيت، الصفحه الثانيه ديال لي فونكسيون، وهنايا لي فونكسيوناليتي ديال تيرموميكس اللي هما ديجا واجدين. اول شيء عندنا بالانس، الميزان هذا محقق على غرام، يعني كيعبر من غرام واحد كيعطيك العبار مضبوط من غرام. ملي كتحطي بحال اللي قلت لكم تعبري بحال دابا انت عندك غوسيت ديالك كيربط من غرام.
ملي كتحطي بحال اللي قلت لكم تعبري بحال دابا نتيا عندك غوسيط ديالك قالوا انت عارفه كيكه غادي ديريها فيها بحال دابا 50 غرام 200 غرام نقولوا ديال السكر، انت حطيتي عبر لك 200 غرام. ساليتي بغيتي تزيدي الطحين غادي تجي لهنا غديري طاغ غير رجع لزيرو تعبري الطحين ديالك. هانتي دابا الا هزيت هادي غيعطيني ناقص 100 لانه كنت حاطاها ونقصتها. اوكي غنجي غندير طاغ كيرجع لزيرو صافي، وكنبقى نحط داكشي ديالي. منين نسالي العبار غنسدها وغادي نرجع لاباج اللي قبل منها وغادي نطحن شحال ما بغيت ولا نطيب ولا نشوف شنو انا باغا ندير. هذا الميزان. ثاني شي عندنا البيتران العجانه كنجيو كندير الوقت اللي بغيت. اغلب يعني الاكثر شي حاجه كتعطل في العجينه كتكون 5 دقائق. حنا طبعا عارفين العجانات العاديه المينيموم كيعطيوك خاصك تبقى تعجن واحد 15 دقيقه ولا 10 دقائق ولا هذا مثلا لاباط البيتزا كتاخذ 3 دقائق باش تعجن. عندي دي غوسيت ديال العجينه عاديه كتاخذ 2 دقائق. كديري الوقت ديالك شحال بغيتي وكتوركي على هادي صافي وكتخدمي هي كتبدا تعجن. طبعا انا ما يخدمليش، انا ندير الغطايه باش يبقى يخدم ليا داكشي. نحيد بعدا الباترفلاي. اوكي هادي العجانه. نرجعوا عندنا توربو هي الطحانه. الا لاحظتوا نورمالمون ملي كنكون غندير شي حاجه حتى كنبدا هذيك عاد تيتسد. في توربو بالضبط غير كتوركي على لوبسيون كيتسد لانه توربو هو اللي كيطحن. راه باينه غير من سميتو توربو يعني كيطحن بواحد لا بويسانس عاليه بزاف. يعني قبل ما تبدا كاع لا فونكسيون كيسد لو بول حتى كيتاكد بانه مسدود عاد كيعطيك لا مان باش تبداي تخدمي فيها. وهنايا الا شفتوا التوربو كيخدم ب 1 سكوند يعني على كتخدميه ثانيه بثانيه بقوه اللي هو مجهد. علاش كيتستعمل التوربو؟ كيتستعمل داكشي القاصح اللي غادي يتطحن. مثلا نقول لك حبوب القهوه بغيتي تطحنيهم ترديهم قهوه، الروز بغيتي ترديه روز باودر، اي حاجه اللي قامه عندك قاصحه بغيتي تطحنيها كتطحن بالتوربو. اوكي مثلا الايس كريم مرات كنكون غنديرو بشي حاجه مجمده ممكن نطحنو بالتوربو، ممكن ندير غير هنايا في لي زوبسيون ديالي نمشي لبويسانس 10. اوكي نيتواياج هادي اوبسيون هي زوينه فيه بزاف. هو كيغسل لك لو بول ديالك. ملي كتسالي الخدمه تحطي فيه الماء، ديري نقطه ديال الديتيرجون باش كنغسلو المواعن شويه، انا كندير شويه د الخل صافي كتخدمي. هو هنايا كيدير 5 دقائق مي هو ما تيديرش 5 دقائق ديما، هو تيعبر على حساب لو بول شنو فيه، عارف واش فيه. يعني شي حوايج اللي لاصقين في الجناب ولا هذا كيشد العبار وهو كيدير ديك الساعه الوقت اللي مناسب لداك الغسيل. اوكي بويوار هادي كتغلي الماء. انا بصراحه ما ماني مستعملتها، ولكن هي كاين شي مثلا كاينين مرات كيكون شي غوسيت ولا شي حاجه كيخصك كيكون الماء ولا الليكيد اللي عندك بواحد درجه الحراره معينه. دونك هذا بويوار باش زوينه فيه ماشي كديري الوقت، كديري الحراره اللي بغيتي نتيا. بحال دابا نتيا بغيتي يكون فيه 85 درجه كديري 85، بغيتي 65 على حساب نتي شحال بغيتي يكون الحراره ديال الليكيد اللي عندك. صافي كتحققي الحراره وكتخدميه، هو ملي كيوصل ديك الحراره كيطفى راسو. اوكي هنا عندي ميكساج هو اللي كيطحن عادي يعني بحال اللي غادي تطحني في بحال اللي قلت لكم في هذا رجع لهم في هذه هي الطحانه العاديه ديالنا. بغيتي مثلا غير تطحني شي حاجه ما شاده لا وقت لا والو، بغيتي تبقاي تطحني عينك ميزانك تمشي ليها نيشان كتحطيه وطحني. كويسون لونط. هاد كويسون لونط سميتو كيدار فيها كاينين بزاف ديال لي روسيت هما مدخلينهم في لا باز ديال هذا. بالنسبه للحوايج اللي كيبغيو يطيبوا بالمهل بحال اللي كنقولوا حنايا، عندك بحال دابا لي كويس كانار مرات كاع حتى اللحم ولا الدجاج ولا شنو ما كان عندك هنا كيقدر يمشي حتى ل 8 سوايع ديال الطياب. دونك تقدر تحققه وتخليه كيبقى خدام 8 سوايع هو شاد العبار ديال الحراره باش داكشي كيطيب على المهل. راه كاينين لي غوسيت في وسط من تما اللي ديال هاد لا كويسون لونط. كويسون سو فيد
هي اللي بحال اللي كنديروا دوك الميكات اللي كيتخشى فيهم الدجاج ولا الحوت ولا هذا اللي كيتسد عليهم، عرفتو راه كيتباعوا في كارفور. هذاك كتقدروا ديروا دوك الميكات بحال دابا ونديرهم هنايا نيت نخشي ونحطها وكتبقى طيب شويه عليها. هذه كتمشي حتى ل 12 ساعه ديال الطياب. فيرمونطاسيون ديال راه كيشرحوا لكم فيرمونطاسيون ديال هنايا انا ندير هكا ديال الياغورت ولا لي كريم، ماشي لي كريم ديسير زعما داكشي اللي كيخصو يخمر. دونك كديري لا غوسيت ديالك ولا كتاخديها من هنايا ديريكتومون. هو كيكون محقق الوقت والحراره وكلشي، نتي كتمشي غير لهنا وكتخدميه صافي وكتوجد لك لا غوسيت ديالك. اوكي نرجعوا مثلا منين يلا خرج تيرموميكس 6. الا دخلتوا تشوفوا لي فيديو اللي دايرين في يوتيوب وداكشي كانوا غير هاد لي زوبسيون. مؤخرا بشهرين الاخرى تزاد هاد الاوبسيون ديال الرايس كوكر وديال صوص. اللي زوينه في لا ماشين انه نتيا لانه هو مكونيكتي مع انترنت، فيما كتخرج شي اوبسيون جديده ماشي الا شريتيه انتي هو ما فيهش لوبسيون صافي راه ما عندكش. فيما كتخرج شي اوبسيون جديده النهار اللي كتشعليه كيخرجوا لك راه كاينه واحد لا ميزاجور، كديري ميزاجور كيتادابطا هو اوتوماتيكمون كيطلعوا فيه داكشي الجديد اللي ولا لي نوفوتي. دونك مثلا هاد رايس كوكر جديده كديريها غير للروز تحققي ما تحتاجيش تحققي، هو على حسب العبار اللي نتيا دايره. كي دابا حنا حيت ما دايرين حتى شي حاجه للروز كيدار في هادي، دونك على حسب العبار هو كيدير الوقت صافي كتخدميها وكيبدا. اوكي هنا صوص. لي صوص تا هما اي صوص بغيتي سواء حلوه ولا مالحه، صوص بيشاميل، صوص هذا الكاسترد، لي كريم، اي كريم راه كاين الغرق ديال لي غوسيت، اي حاجه طيح لك على البال. صوص هولنديز اللي كيجي مع الحوت مع الدجاج، كيتشوب، الحلوين كلشي، الشوكولا الكراميل كلشي كاين. دونك كديري المقادير ديالك صافي وكتخدمي. اوكي دونك ان جينيرال هادو هما لي زوبسيون اللي كاينين، وهذا هو التيرموميكس. حاجه وحده اخرى غادي نحط دابا التليفون في نحطو باش نقدر نوريكم لو بول كيفاش كيتحل ويتسد باش يتنيطويا. واحد النقطه اخرى عاوتاني مهمه ان السلك ديالو كيخصك ديما تحضي ان الماكينه ما تكونش محطوطه على فوق من السلك، لانه الا حطيتيها فوق من السلك كتخسر لك العبار ديال الميزان، غادي يكون محطوط عوج، ضروري يكون محطوط على شي بلاصه مقاده. ومنين تبغي تحركي لا ماشين ديالك ما كتجريهاش كيخصك تهزيها وتحطيها. دو بريفيرونس ما تكونش محطوطه على الجنب ديال البوطاجي، لانه ملي كتكون مرات في العجينه كتبقى تحرك، الا كانت فيها العجينه ملي كتكون كتعجن كتبقى تحرك. دونك هادشي هو اللي كاين. دونك دابا انا هنا غنوريكم كيفاش كيتحل لو بول هكا. عندنا من هنا من التحت كتجي هادي كتدفعيها، هاد سميتو كيتدفع، كتحيدي هادي، كتجي الموس ديالك كتحيدو باش كتقدر تغسلو مزيان. يعني مثلا الا كنتي غدرتي شي حاجه خفيفه ماشي ضروري كل مره تحلو تغسلو. انا كنفضل حتى كنسالي النهار، يعني حتى كنسالي كاع داكشي اللي غادي ندير فيه وكنحلو مره واحده ونغسلو. مرات كنبدا كندير هذيك الاوبسيون ديال نيطواياج، وملي كنسالي كنعاود نحلو باش الا بقات شي حاجه حاصله في الموس لداخل كنغسلها. من بعد ملي كتعاود تسدو كتعاود تخشي هذا وتحط هذا من التحت. ممكن دير العمليه وهو محطوط فوق البوطاجي، كيفكم ديروها وهو محطوط فوق البوطاجي. كتخشي كتكون متاكد بان هذا الموس خارج حتى لداخل. اوكي كنورك على الموس في نفس الوقت نورك على الموس ونسد هادي. نكون متاكده بان الموس مخشي مزيان. راه ملي كتسمع ملي كتدفع كتسمع الطقطق، الا ما كانش الموس مخشي راه ما غاديش تسمع الطقطق هنايا. اذا ما كانش الموس مخشي سي تري دونجرو، لانه الا درتي الماء والموس ما مخشيش معناتها هذه ما مسدوداش مزيان. ملي تحط هنايا الماء كله غادي يخرج لك ويخرج للموطور، وهنايا راه بالضو. دونك ضروري تاكدوا من هذه القضيه. واهم شيء ملي تكون كتخدم بالبول ديالك هنا ما يكونش فازك، لانه هادو راه شفتوا الكتريك هما اللي كيتكونيكطاو مع الموتور. دونك ضروري فين ما تبغي تحط لو بول تمسحو مزيان
تحطو تخدم به. وإلا زعما ضروري مرات كتكون تخدم ولا هذا يقدر يصافي شويه ديال الماء ولا يطيح لك من الجناب، عادي ماشي مشكل. كتجبدو تحاولوا تطفيو لا ماشين ديالكم هي اول حاجه وتمسحوا. نقطه اخيره اللي حتى هي مهمه بزاف، انك ملي تسالي الكير ديالكم ملي تسالي بلا ماشين ماشي تجيو تطفي عليها الضوء، لا خاصك ضروري تطفيها من هنا بحال لورديناتور، لانه هو راه اورديناتور هنايا لداخل. يعني راكم عارفين البيسي ما كتجيش وتهدا راه كتمشي غو ديماغي ولا كدير باش تطفيه. دونك ضروري كتوريك عليها من هنا، كتبقى موريك بزاف ملي كتبقى موريك بزاف كيكتب لك لو تيرموميكس فا سيتاندر مانتنون. الا نسيتي ما طفيتيش ماشي مشكل، هو الا بقى 15 دقيقه بلا ما قصتيه بلا ما درتي حتى شي اوبسيون راه كيطفى راسو. اي فوالا هادشي اللي كاين.